رخيص وثابت وفواح وجميل وينافس عطور ال niche اللي سعرها 300 و400 دولار و500 pound. الصراحة بهاروس يبيعوا ب 85 pound، لكن اني حصلته ب 22 pound او 25 pound مع التوصيل، وحاليا ارخص. ثابت، فواح، جميل، راقي، خشبي، بنجيل الهند وبي باتشولي وبي اخشاب. العطر الصراحة انا ادري بيه، شامة قبل. wow، حلو، فخم. شوفوا، نوتة ترابية منعشة ونوتة ترابية عادية. انا متعطر ما اريد اوه، كلش حلو، كلش حلو. متعطر ما اريد اعطر بنفسي، هسه هنا اعطر. الشم بيه النوتة الترابية واضحة مع الاخشاب، نجيل الهند، برغموت بالبداية. حلو العطر، ثابت، فواح، جميل، راقي، رائع، هادئ، ويستحق اكثر من سعره. كل هالفخامة وارخص من عطور لطافة. دائما تابعني حتى تشوف العطور الحديثة والعطور الرخيصة، وادليك على المواقع اللي يبيعون عطور رخيصة. والله متعطر بعطر افخم من عنده. شفتوني.